الهبة الجديدة اللي هي التورتيلا الجديدة، بس بطريقتي. اول شيء نجيب فيليه افخاذ دياي اليوم من شركة المراعي. نجيب الفرامه، مو اي فرامه، مالت الكبه، ونحط كل الكمية اللي موجودة بالقوطي داخل الفرامه، نزيد عليها ملح، شوية فلفل، ونفرمها فرمه ناعمة. وهذا القوام اللي ابيه. نجيب خبزة تورتيلا، لا نسحبها شوي حق الكاميرا، نحط قفشة واحدة ونفرد الدياي بهذه الطريقة. نزيد شوية فلفل أسود، ونرد شوية نزيد الملح. الحين نسوي الصوص. ناخذ مخلل، خيارة مخللة عودة، ونفرمها فرمة ناعمة. طبعا أنا أدلع وأنا أقصص الخيار. هذه الفرمة مالتنا. على حسب فرمتك كذي. الحين نسوي الصوص مالنا. ربع كوب مايونيز، ربع كوب كاتشب، قفشة واحدة mustard، ونحط المخلل اللي سويناه أو اللي فرمناه، ونخلط الكمية. تالي نضيف عليها قفشة واحدة بودرة الثوم. نجيب مقلة، نحط عليها شوية زيت زيتون، نجيب التورتيلا اللي فردنا عليها الدياي وننزلها بالمقلة. 3 دقايق نقلبها على الوجه الثاني. وهي قاعدة تتحمر على الوجه الثاني أحط جبنة شيدر مبشورة وأغطيها علشان شوي تعطيني الذوبان. تالي نحط الصوص حق الخبزتين، ندهنهم عدل. تالي أنزل عليها شوية طماط وأحط شوية خس، أسكرهم بهالطريقة. وسوينا واحدة متحمشة والثانية عادية. وعلينا وعليكم ألف عافية.